سو هاسلرز. قبل ما نبدا هذا الفيديو هذايا شكرا اي واحد فيكم اللي عدل لايك كومنت وسبسكرايب. راه كملنا عام وحنايا في يوتيوب. راه هذا الحماق زعما فريمون ما نقدرش نوصف لكم باللي عام قبل ديسيديت باش نبدا هاد الجورني هاديه معكم، وها انا دوزت عام معكم. كل السيمانه كان كيتبوستا فيديو من اللي بديت حتى دابا، كل 3 مع 7 ديال العشيه ديال المغرب كان كيتبوستا فيديو. ودابا كملنا عام وانا على هاد البلاتفورم هذايا. شكرا اي واحد اللي كتب لي ميساج اللي مزيان، شكرا اي واحد اللي سبورتاني، شكرا اي واحد اللي عطاني شي كريتيك، شكرا اي واحد اللي عطاني شي فيدباك، شكرا اي واحد اللي عدل واحد السبور من الاول حتى الاخر وباقي كيسبورتي. شكرا فريمون اي واحد اللي بارطاجا لي فيديو ديالي، اللي كيخلي الكومنت، اللي كيعمل لايك، اللي كيعدل سبسكرايب. شكرا اي واحد فيكم. Hey guys, with much peace and love. وكيف ما شفتوا الفيديو ديال اليوم غيكون على شنو تعلمت من بعد عام كامل وانا على هاد البلاتفورم هذايا ديال اليوتيوب. غندوز على شي lessons learned، يعني شي دروس اللي تعلمتهم مع هاد البلاتفورم هذايا، مع هاد الفيديوز اللي كنعدلهم، مع هاد التصوير، من هاد الشيء كامل. غندوز على الليسنز كاملين اللي تعلمتهم. وشكون عرف يقدر شي واحد فيكم يكون كيتفرج وباغي يبدا يوتيوب حتى هو، دونك تقدر تشوف شي حاجه الحاجات اللي هنايا يموتيفيوك باش حتى انت تعدل واحد الكونتوني اللي غيكون ريليتد تو يو، واللي كتشوف راسك بلي كترتاح فيه، وتقدر تجيب واحد الفالور اجوتي للناس اللي غيكونوا كيتفرجوا فيه. دونك اذا كنتي بعدا بالمناسبه شي واحد اللي اول مره كتشوف هذا الفيديو هدايا، هاد الشين هاديه كتخص كل ما كيتعلق بالفاينانشالز، اورغانيزيشن، لايف ستايل، ورك لايف بالانس، بزاف ديال الحاجات اخرين. وطبعا الحياه هنا في المانيا اللي واخده واحد الجزء كبير. ما عليك غير تمشي لديك الشين، تشوف ديك البلاي ليست اللي كاينين تما. اذا عجبك شي بلاي ليست وحده ولا جوج تفرج فيها، وعجبك الكونتوني ساعاتك ما تنساش تعدل لايك كومنت وسبسكرايب باش يبقى دائما كيوصلك الجديد ديالي. وانستغرام كيبان هنايا حتى هو عدل فيه فولو، حيتاش تما كنبوستي بزاف ديال الحاجات، كنعدل لايف، كنجاوب على الاسئله تما. it's like more entertaining and more engagement. بلا ما نطول عليكم يلا ندوزو الفيديو اليوم ونقول لكم شنو هما الحاجات اللي تعلمت من يوتيوب من بعد عام وانا على هذا البلاتفورم هذا. hustlers. الليسن الاول واللي كيجيني هو الفاونديشن ديال كل شيء، وكيف ما كيقولوا one key of the success is like consistency، وهو استمراريه. اول حاجه self discipline. انا ديجا كان عندي self discipline when I put myself in one thing، زعما بصح كنعدل بالي معاها، خصني غير نكون بصح قانع راسي 100% بها باش نقدر نكمل فيها. اللغه الالمانيه تعلمتها بوحدي غير في الدار. علاش؟ حيت كنت كنشوفها فحال ايكويشن. كيف ما قلت لكم كنت كنشوف 1 زائد 1 كيساوي 2. بلال اللي تعلم اللغه الالمانيه غيمشي لالمانيا. هذه كنت كنشوفها فحال هيدايا. يوتيوب I was like so convinced باللي خصني نعدل واحد الكونتوني. I got encouraged from a lot of friends وشنو اسمو حتى خواتي اللي قالوا لي باللي بلال go for it، عمل الكونتوني، بدا كتبوستي في يوتيوب وجرب شنو اسمه كيفاش تود ورك اوت، وعندك a lot of things that you can share with the people. عملت داكشي هذاك. I put myself into it well I put my head into it. وساعات بديت كنعدل هاد الكرياسيون ديال هاد الكونتوني هذايا، كونتوني اللي مبدل اللي فيه الاورغانيزيشن، فاينانشالز، بودكاست، بزاف ديال المواضيع، شنو سميتو، عندنا حتى الحياه هنا في المانيا. كونتوني اللي بصح كنحاول نجيب اي حاجه اللي عندي عليها فكره واللي ديجا عندي واحد الاكسبيريونس فيها ونجيبها از توبيك، وبارفو حتى شي المواضيع اللي كيكونوا غير سيلف ريفليكشن. وفي عود كنعدل ديك السيلف ريفليكشن بوحدي، كنعدلها معاكم، يعني كنشبر كنفكر معاكم شنو كاين. دونك السيلف ديسيبلين واحد الحاجه اللي تعلمتها وزيدت امبروفيتها. ولكن الحاجه اللي بصح اللي نقدر نقول لك تعلمتها بزاف من يوتيوب هو الكونسيستنسي. ما عمري شديت شي حاجه وبقيت مشابر بلا حتى شي غلطه على مدار عام كامل. ويوتيوب الاول مره نقدر نقول باللي واحد الحاجه اللي قدرت يعني نتفوق على راسي كيف ما كيقولوا، باش كل نهار 3 كان كيتبوست لكم فيديو مع 7 ديال العشيه، سواء كنت هنا في المانيا ولا كنت في برشلونه ولا فين ما كنت في العالم، كنشبر كان ميك شور تو بوست ذيس فيديو باش نكون ماشي بديك الكونسيستنسي. زيد عليها باش كنت كنبوستي في فيسبوك، باش كنبوستي ساعات في واتساب، باش كنبوستي في انستغرام. هادو كاملين الحاجات الكومبوننتس اللي كانوا ماشيين. دونك كونسيستنسي از لايك وان اوف ذا فيرست ليسنز اللي تعلمتهم من يوتيوب. الحاجه الثانيه واللي كتجيني اللي هي مهمه بزاف، هاد القضيه ديال الكونسيستنسي وهاد السيلف ديسيبلين. عارفين شنو هو كان التريجر ديالي؟ باللي يوتيوب
ما كنتش يربطوا مثلا على الفلوس ولا كربطوا على الشهره ولا ربطوا على شنو ما كان، اصلا باقي ما وصلت حتى شي حاجه لايك ليترالي باقي ما وصلت حتى شي حاجه من هذه الناحيه هذه. ولكن الحاجه اللي كابت مي لايك دريفن ولا اللي خلاتني سو موتيفيتد ولا زعما سو فوكسد اون ذا جول هو I bounded like the YouTube channel with the reason that is like bigger than me. يعني ربطت يوتيوب ولا بلاتفورم ولا الكونتوني اللي كنكريه بواحد الحاجه اللي اختار مني انايا. زعما بصح والله العظيم الا زعما 100% like honest with you guys، بعض المرات كنكون ما عنديش الكانه باش نصور، ما عنديش الكانه باش نبوستي، ما عنديش الكانه باش شنو يسمو I have a lot of responsibilities. ماشي كنشكي عليكم ولكن بصح عندي جوج الخدامي هنايا في المانيا، عندي القرايه، عندي ديك الباشلر تيسيس اللي تزاد عليا هذا العام هدايا، عندي شنو سميتو الحاجات اللي عندي بيرسونال في الحياه ديالي اللي كنعدلهم، وزاد عليهم شي البروجيات اللي كنخدم عليهم تقدروا واحد النهار تعرفوهم. دونك عندي هادشي كامل is going on in my life. واخا هيداك كنت كنشوف برا كنبوستي في يوتيوب، وكنت بارفوا ملي كنجبر راسي ام سو اوفرويلمد واخا ما عنديش التايم ولا ما عنديش الكاباسيتي، ما عنديش يعني الموقع فين نزيد يوتيوب في حياتي، كنت كنعدلو حيت عارف شي واحدين فيكم الفيديوهات ديالي كانوا كيوصلوا لي ميساجات كيقولوا لي بلال موتيفيتينا باش نتعلموا اللغه الالمانيه. بلال انا شنو اسمو كنت ما بقيتش كنتعلم اللغه الالمانيه ولكن ملي تشوف الفيديوز ديالك بديت كنتعلم عاود من جديد. انا دابا شنو سميتو باقي حتى انا يكون عندي ديك اللايف ستايل ديالي في حالك ملي جينا المانيا نخدم ونقرا ونعدل. هادو ما الحاجات دي اول دي كابت مي لايك ريلي دريفن. كنت كنقول باللي كاين الناس اللي كيتسناو بصح الكونتوني، بديت لهم هاد البروسيس هاديه ديال بلاي ليست كيفاش تجيني هنا من المانيا من احسن زيت باقي كنكريي فيها. دونك هادو ما الحاجات كاملين اللي كانوا بصح كيخليوني كنقول اوكي بلال you might have not like the capacity ولا ما عندكش الوقت، ولكن there is people behind you that they are waiting for a video. دونك هذه هي الحاجه اللي بصح خلاتني نبقى تاكي على راسي باللي I bounded like ولا ربطت البلاتفورم ولا الكرياسيون ديال الكونتوني مع واحد الريزن that is like bigger than me. وهذه هي واحد السكند ليسن اللي نقدر نقول لكم تعلمته من يوتيوب شانل. الحاجه الثالثه واللي هي communication and image. ملي كنقول communication and image وهو هادشي هذا اللي كتشوفوا دابا، الطريقه اللي كنهضر معاكم، الطون اللي كنستعمل، كيفاش انا لابس عليا، كيفاش كنبريزونطي راسي، كيفاش ام سيلف بورتراين ماي سيلف، شنو هما الحاجات الحركات اللي كنعدلهم في يدي، كل شيء باقي كنخدم على هادشي هذا يختار واختار. ولكن اذا مشيتو تفرجتوا الفيديو ديالي الاول ولا بديتو كتشوفوني كيفاش بديت من الاول، كيفاش كان المونتاج، كيفاش كانت الكواليتي، كيفاش كانوا بزاف ديال الحاجات عجبوا داكشي كامل از جيتين امبروفد. ثامبنيلز كيفاش بديت بهم ودابا كيفاش عاملين، كنحاول نزيد الكواليتي، نحاول نكوميونيكيت لايك ان ذا بيست واي باش توصل المعلومه باحسن طريقه تو كيب ات كلير اند كونسايز. من كنت بصح ما كنعدلش المونتاج بزاف، ماشي زعما غير كنهضر معاكم، كنحاول نكون سبونطاني 100% معاكم. هادو هما الحاجات كاملين اللي كنخدم عليهم وكاملين دي هيلبت مي الله حتى في الحياه ديالي اليوميه. ملي كنمشي نعدل شي بريزونطاسيون في اليونيفرسيتي، ملي كتكون عندي الخدمه، ملي كيكون عندي الكونتاكت مع الكوليجز اخرين في الخدمه، هادشي كامل كيعاوني وكيعاوني حتى كيف ما قلت لكم حتى الايمج حتى الابيرنس ديالي. ام فوكسين لايك زعما نكون زعما في الصوره مزيانه، نبان لكم في الصوره مزيانه. هادشي كامل اتس لايك امبورتنت فور مي حيتاش لايك يو ار كرييتين لايك ا بيرسونال براند فور يور سيلف. يعني انت كتشوف برك بحال اللي كتبني ماركه لراسك، ما تجيش عاد تطلع غير عند بنادم. there is like should be like respect for the people that they are watching. خص يكون واحد الاحترام للناس اللي كيتفرجوا، وهادو ما كاملين ام working on that الماكسيموم باسبل. وبالخصوص في الحاجه ديال الكوميونيكيشن، كيفاش نوصل المعلومه ولا كيفاش نفيلمي ولا نعدل هاد الكرييشن ديال الكونتنت في احسن صوره. الحاجه الرابعه وهي be bold and believe in yourself. هذه واحد الحاجه اللي it means a lot to me. عرفتوا علاش؟ حيتاش I gotta be 100% honest with you guys. النهار اللي كنت باقي في النهار الاول اللي كنت كنهضر مع خاي كيفاش غنعدل هذا البروغرام ديال يوتيوب، شنو من فيديوز غنبوستي، شنو كنت هنا غنبوستي. ساعه قال لي خاي كان بعدا he's like one of the 100 supporters. زعما I'm so thankful خاي واحد الشخص اللي نقدر نقول لك بزاف ديال الحاجات اللي وقعوا لي في حياتي ولا بزاف الحاجات اللي وصلت لهم في حياتي، خاي هو واحد من السبب. حيتاش دائما كان كيثق فيا ودائما he's like trusting my decisions in life that I'm tremendously thankful for him. زعما فريمون غناخذ الفرصه باش نشكر خاي في هذا الفيديو هدايا، حيتاش كان دائما سبوريف بزاف، يعني كيعاونني في بزاف ديال الحاجات. والحاجه اللي كتهمني في هذا الشيء كامل ماشي هي غير يعاونك ولكن to trust your decisions، يعني كيكون كيامن ولا كيثق في القرارات ديالك. الحاجه الثانيه في القضيه ديال be bold and believe in yourself هو واحد النهار عاود ملي كنت عدلت داك الفيديو ديال open relationship وداك sex education in Morocco،
جاني واحد صاحبي قال لي بلال، قال لي كيفاش كتزعم تهضر على هاد المواضيع وتعدلهم في يوتيوب؟ وقلت له جاوبت عليه بواحد الجواب اللي زعما فريمون صغير وملخص كما كيقولوا كلير اند كونسايس. قلت له شوف، قلت له I believe in what I'm doing and I don't give a shit. زعما as simple as that. حيتاش الفيديو قبل ما كنبوسطيه بالخصوص ملي كيكونوا هاد المواضيع ما كنتفرجوا اكثر من 20 مره، وكنعدل الماكسيموم بوسيبل باش نمونطيه باحسن طريقه باش يوصل بواحد الطريقه اللي معوضه. ملي كنتفرجوا وكنجبروا بلي ماشي فولغير وجبرت بلي ما خرجتش على شي النورمز اللي خصو الواحد ما يخرجش عليهم، كنقول مع راسي علاش ما غنبوسطيش. دونك اون فوا كنكون كنفاست شي حاجه وعارف راسي شنو عامل وتفرجت الفيديو وشفت شنو اسمه ونقدر نكون خديت الفيدباك حتى مشيت الناس اللي قرابين مني بزاف، why I will not post it. صافي باللي you have to believe in yourself and be bold about it. يعني هذه هي الحاجه اللي خص الواحد يعدلها. عمل الحاجه، خذ الريسبونسابيلتي، وساعتك ما يهمكش شنو غيوقع حيتاش انت هنا غتكون ديجا واخد المسؤوليه. النقطه الخامسه واللي هي research and organization. ملي كنقول research and organization مثلا بارفو كنكون غنهضر لكم مثلا ما عرفتش على شي موضوع مثلا open relationship. It takes me time زعما باش نمشيو نعدل ريسيرش، حيتاش اذا كنت الموضوع ماشي ملم به بزاف خصني نمشي نعدل ريسيرش عليه. يا اما يكون عندي conversations مع بنادم، يا اما يكون مثلا فيا انترنت نمشي نشوف الانترنت شنو كيقول على هذا الموضوع هذايا وكنكلاكتي داكشي كامل، وساعات كنعدل واحد السكريبت باش كنعدلو ونشبرو ونبريزونطيه. دونك هذه كتعاوني بزاف في الريسيرش. هذه هي واحد الحاجه اللي مهمه وما كتفيدنيش شي ساعات غير في هنايا في يوتيوب، واما كتفيدني حتى في القرايه وفي الخدمه. سو هذه هي مهمه بزاف. الحاجه الثانيه وهي لورغانيزاسيون وداك التايم مانجمنت، ديك الديسيبلين اللي هضرت عليها في النقطه الاولى، وديك لورغانيزاسيون ديال الكونتوني. شنو عايت بوسطا هاد السيمانه، شنو عايت بوسطا السيمانه اللي ما جا، شنو هي ستراكشر ديالك ديال الخدمه، شنو هو الكونتوني اللي كتظن باللي هو احسن من الاودينس ديالك اند سو اون اند سو فورث. هادشي كامل ديال اتس لايك كرييتين ا بزنس وتجبر تعدل له واحد ستراكشر ولا تعدل له واحد سكوليت ديالها ديال بيرفكت واي ولا الاوبتيمايزاسيون ديال الكونتوني ديالك. دونك بالنسبه للريسيرش اورغانيزيشن انا كتجيني واحد الحاجه اللي اي امبروفد ات لوت زعما غير بسبب ديال هاد الكرياسيون ديال الكونتوني. وهذه هي ديك القضيه ديال التكنيكال بارت، يعني فيها بروجيكت مانجمنت، فيها شمن الكونتوني صالح، فيها شنو سميتو الماركت ريسيرش، فيها كيفاش تقسم الكونتوني ديالك كيف ما قلت لكم، ستراكشر ديالو، بلاتفورم كيفاش خدام، ماركتين. هادو هما الحاجات كاملين اللي تقدر تقول تكنيكال بارت داخلين فيها، واللي هي بصح واحد الحاجه اللي كتعاونك وكتفهم يو اندرستاند هاو ذا بزنس از وركين، كتعرف البلاتفورم كيفاش خدام، كتعرف كيفاش تورغانيزي راسك، شنو هما الحاجات اللي خصك تركز عليهم، شنو الحاجات اللي عندك فيهم النقط ديال الضعف وتخدم عليهم اختار. سو اتس لايك بيرفكت زعما تعطيك ذا فول ايديا اوف هافين لايك كايند اوف لايك ا بزنس بلان. ودابا جينا النقطة الأخرى وهي سادس نقطة وهي I got to know incredible people. زعما حق الله إلا genuinely I mean it زعما بكل صدق كان عليها. I get to know like really incredible people. ما باغيش نقول الاسماء باش ما نكونش ذكرت اسماء نسيتها، ولكن كاين شي الناس اللي كنعقل عليهم في الكومنتس. يعني اون فوا في الاول ملي كنت باقي يلاه هذيك كنشوف الاسماء ديالهم، كنبقى دايما كنشوف الكومنتس ديالهم، ساعات بدينا كنتكتبوا حتى في انستغرام ولا فيسبوك and we got like really we exchange a lot of thoughts. كاين شي وحدين اللي فيهم ديجا رجعوا friends which is like so great. وداك الجيف اواي اللي عدلت تعرف تعاود على 3 ديال الناس. it's like so genuine. there's kind of like human connections اللي دائما كنبقى نعاود هاد الهضره هذه في لي فيديوز ديالي. human connections، العلاقات الانسانيه اللي عندك مع الناس سواء صحابك، الوالدين ديالك، خوتك، كتجبر to make the best out of them وزعما to get like to know like incredible people وشي الناس اللي عندهم really great potentials. شنو غنقول فريمون يعني I'm so thankful for that. Like genuinely I'm super thankful. I'm super grateful. كنحمد الله وكنشكرو على زعما هاد الاوبورتونيتي اللي خديتها باش نعدل يوتيوب ولا باش نبدا يوتيوب نعدل فيه الكونتوني. It means a lot to me. I'm really thankful guys for you. شكرا اي واحد again اللي عدل لايك كومنت وسبسكرايب. It means really a lot to me. The best is yet to come. باقي موجد لكم بزاف ديال الحاجات، باقي موجد لكم بزاف الحاجات اللي عم بغي نعدلهم. سمحوا لي اذا كانت بعض المرات ما عرفتش العام اللي ما جاش اللي غيوقع،
حتى شي have a big changes اللي happening in my life. وخصني دابا نجبر بالونس ما بين نخلي يوتيوب وفي نفس الوقت نكمل في هذا الكرياسيون ديال هذا الكونتوني هدايا. طبعا خصني نعدل القضيه ديال برايورتايزين، خصني نجبر ونستقر في المدينه جديده، خصني نستقر في الحاجات في اللايف ستايل ديالي الجديد حتى القرايه صافي ساليته. دونك هادو هما الحاجات كاملين اللي I'm having questions and I'm really like thinking about it a lot and I'm overthinking sometimes and I'm tripping about it كيف ما كيقولوا. يعني هادو هما الحاجات كاملين اللي انا دابا كنفكر فيهم بزاف، وكنقول كيفاش غيكون العام اللي ماجي وكيفاش غنقدر نوفق ما بين هادي وهادي وهادي وهادي. ولكن you know what, if you want it you can do it. صافي simply is that. اذا بصح مقتنع وباغي تعدلها راه غتقدر تعدلها. دونك I'm really excited شنو ماجي. I will do my best باش نكمل في هاد الكرياسيون ديال هاد الكونتوني. السبورت ديالكم means a lot to me وكنتمنى يبقى ماشي معايا السبورت ديالكم باش نكمل على هادشي هذا ونعرف باللي كاين واحد الاودينس وكيف ما قلت لكم something is like bigger than me، شي واحد اللي كيتفرج الكونتوني وكيستافد منه. هذه هي the main goal وهذا هو the end goal so to say. شكرا لاي واحد فيكم مره اخرى، شكرا حتى تفرجتوا الفيديو حتى الاخر. اذا قلت كيف ما قلت لكم في الاول يقدر حتى نتينا تكون مهتم باش تبدا حتى نتينا الكرياسيون ديال الكونتوني، علاش لا؟ جو فور ات. اتس ريلي جريت جورني. اذا خديتيها بواحد الريسبونسابيلتي وخديتيها بواحد الجديه كون مأكد غتتعلم بزاف ديال الحاجات. سو يا الفيديو وصل للاخر وكيف ما كنقول دائما keep the grind keep the hustle.